شغالة تمام، في بطارية كويس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا فيكم وحياكم الله. اليوم في مقارنة بسيطة ما بين عطرين، هو عطر واحد لكن بإصدارين مختلفة. ريفليكشن مان من أمواج اودو دو بارفام، سبق وعملت أنا تقييم شخصي، واكسترا دي بارفام من نفس هذا العطر لكن بإصدار وتركيز أعلى. طبعا وش التمسيكة هذه؟ ليش أنا موافق كذا؟ قبل 5 أيام أو 6 أيام جاء في بالي إنه أعمل مقارنة بين الإصدارين. هذه دائما تمسك معي التمسيكة هذه، وعملتها في انترلود كذلك، وإن شاء الله قريبا راح أعمل الفيديو الخاص فيها. فأخذت الورقة الشم الأولى، حطيت اودو بارفام، والورقة الثانية كانت الإكسترا دي بارفام، وصاير أشوف كيف التوب نوت هنا والتوب نوت هنا، وش الاختلافات بينهم بعد ربع ساعة، بعد نص ساعة، بعد ساعة. ففهمت كيف الكونسبت وكيف العطر بيتوجه إلى منحى آخر باختلافهم في البيز نوت بين العطرين. ولكن بعد 2 3 أيام، يعني أنا العطرين أوراق الاختبار حتى أخليها مسافة بعيدة، يعني على أساس لا تأثر علي إذا أنا بشتغل في اللاب أو عندي لاب بسيط ما أبغاها تأثر عليه، فبحطها بعيدة شوي. يعني بشوف فيه موجة بتجيني كذا، موجة ريحة كذا جميلة، في شيء قاعد يطلع من هناك. أقول أنا حصل إنه أنا عديت بعد 3 أيام 4 أيام. الإصدار الأول كان على وشك إنه تقريبا يختفي تماما. رائحة الماسكية هي اللي كانت في البيز نوت، ماسكية وودية خفيفة، بس الماسك كان عالي بنسبة 90%. فأنا عرفت إنه هذا تقريبا مستحيل بيعطي هذا الفوحان أو بيحاول إنه يكون فواح. نعم، اكتشفت بعدين إنه الإكسترا دي بارفام هو اللي لازال بيعطي كذا، يعني بيحاول إنه يعني ينفجر في حتى بعد 3 أيام من رشتي له. فصراحة أنا في البداية كان إعجابي شوي للريفليكشن مان، بعد هذه التجربة إعجابي صار مرة كبير عليه. طبعا وش اللي شفته بين الاثنين؟ هذه الإصدار الأول الريفليكشن مان يتمحور حول أزهار بيضاء فل نيرولي، أزهار بيضاء فريش، في بيز نوت وودي، أقدر أسميها يعني مش الوودي اللي بيعطي الرائحة الإيرثية وودية، لا، أقدر أسميها سويت وودي، نعم، مع ماسكية. ليه أقول كذا؟ لأنه في ملامح في الإصدار الأول واضحة بالنسبة لي إنه فيها هنت وودي، فممكن يكون هو أكيد إنه خشب الصندل استخدموه هنا أو واحد مركبات خشب الصندل مع الماسكية اللي كانت تعطي سموث في القاعدة هنا، والتوب نوت اللي بتعطي الجمالية الأزهار البيضاء في جميع مراحل العطر. يعني واضح إنه في بلند متمحور حول الأزهار البيضاء، وقد ما يقدر العطار يبغى يوصل لآخر العطر بيحسسك إنه في أزهار بيضاء هنا في هذا العطر. فالإكسترا دي بارفام هنا لا، العكس تماما. أنا شفت إنه الوودي هنا كان نابع من البلسمية الموجودة في البيز نوت اللي بتقدمها اللبان مثلا، تعطي هذا الإيحاء، فكان في تعزيز بلسمي عالي راتنجي عالي جدا في البيز نوت، أو ملامح خشبية نابعة من هذا اللبان. الماسكية أقل حدة من الأودو بارفام، ولكن لا زالت فيه يعني ملامح الماسكية واضحة بالنسبة لي أنا وأشوفها أنا أو بحس فيها أو بشمها. كذلك الالديهايد اللي لطفوا في التوب نوت هنا عشان يعطي سوبي، بيسموه سوبي فلورال أو سوبي وايت فلورال، بيعطي في التوب نوت هنا على أساس إنه يقدر يحاكي الإصدار الأول من هذا العطر. الإكسترا دي بارفام للأمانة بعد 4 أيام رائحة البيز نوت مختلفة تماما عن الإصدار الأول، يعني راتنجية بلسمية سويت ماسكي، معطي طابع رهيب جدا صراحة. يعني أنا بالنسبة لي أعجبت للأمانة في هذا الإصدار. طبعا حرفيا أنا استعجلت واشتريت الإصدار اودو بارفام لأنه الأول انتهى مني، لكن راح أشتري إن شاء الله الإكسترا دي بارفام لأنه فعلا يستحق الشراء. طبعا بعد ما ينتهي الإصدار اودو بارفام، لأنه يعني فلوس في الأخير، هو كوست، فإصدار جميل. أنا أنصح أي أحد يجرب العطرين مع بعض ويبدأ يقرر، مش عشان نواف، لا، شوف الشيء الأنسب لك. ممكن يكون يعني الاودو بارفام أو الإكسترا دي بارفام مناسب بالنسبة لك.
الاداء الاثنين مختلفين. الاكسري دي بارفام لانه يحتوي على زيت عالي، فلذلك انا شفت الاداء اللي قلت عليه. وفي الاخير الزيت العالي بدفع فيه مبلغ مالي بيستحق، لانه فيه زيت جدا عالي، مش خساره على نسبه كحول عاليه مثل ما في باقي العطورات الثانيه الموجوده او العطور الثانيه الموجوده. كان هذا رايي، ان شاء الله راح وهذه مقارنتي البسيطه لهذه العطرين. ان شاء الله راح اعمل مقارنه بين 3 اصدارات، اللي هو البلاك اللي هو انترلود بلاك ايريس، الاكسري دي بارفام، والأو دو بارفام الاصدار السابق. نشوفكم ان شاء الله في مقطع اخر يا اخوة واخوات، كونوا بخير دوما، في امان الله.